السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بكم من جديد. دكتور خالد شوقي معكم ويحييكم وأتمنى لكم التوفيق. النهاردة هنتكلم عن المونولوكولار ستومك. المونولوكولار ستومك موجودة فين؟ موجودة في الهورس والدوج والبيج. اللي قدامي دي بتاعت هورس ودي بتاعت الدوج. بتاعت الهورس بيبقى فيها ايه؟ زي ما احنا عارفين بيبقى الاستومك ليها فيزرال سيرفيس اللي قدامي ده، وهيبقى ليها بارايتال سيرفيس اللي هو بيبقى مواجه للدايفرام اللي هو ده البرايتال سيرفيس. ليها اتنين اوبننج، فتحة الاسوفيجاس اللي هي ما بتبانش الا من على البرايتال سيرفيس اللي هو ده، وبتبقى داخله في قلب الاستومك واسمها ايه؟ كاردياك اوبننج. اسمها كاردياك اوبننج اللي هي جوه دي، وبيبقى عندها كاردياك سفنكتر قوي جدا. في ماسكولار سفنكتر هنا بيبقى بيقفل الكاردياك اوبننج كويس جدا، ودي من الحاجات اللي بتساعد ان ما يخليش الحصان يعمل فوميشن. طيب والفتحه الثانيه اللي هي بتطلع على الديودنم، ادي الديودنم، والفتحه بتاعته اللي هي تبقى اسمها بايلوريك سفنكتر، برضو عليها ماسكولار رينج الشكل ده كده عشان يقفل البايلورس او الاوبننج بتاعت البايلورس، فاسمها بايلوريك سفنكتر. هيبقى كده في اتنين بوردر واصله من فوق ما بين الفتحتين اللي هي الكاردياك والبايلوريك، والبوردر الكبيره اللي تحت هيبقى اسمها جريتر كيرفيتشر. يبقى الدورسال دي اسمها ليزر كيرفيتشر الصغيره، والكبيره الفنترال هيبقى اسمها جريتر كيرفيتشر. طيب الجزء اللي بعد الكاردياك الكبير ده اللي منتفخ في الحصان ده، اللي بعد الكاردياك ده اسمه السكس سيكس من بره، وهو بيبقى من جوه نان جلاندولار بارت. بيبقى من جوه لو فتحنا بلاقيه نان جلاندولار بارت ما فيهوش جلاند، بيبقى بالشكل الابيض اللي باين معايا جوه خالص ده كله، ده كده النان جلاندولار بارت او السكس سيكس. طب ايه الحاجات لما بفتح بلاقيها جوه؟ ايه دي لارفي بتاعت حشره اسمها جاستروفيلاس اكواي. من ضمن الطر بتاعها اللي هي اللارفي دي لازم تبقى موجوده في الاستومك بتاعت الاكوان سبيشيز عامه، بتبقى كتير جدا لدرجه انها بتعمل اخرام واضحه قوي في الانترنال سيرفيس بتاعت الاستومك اهيت، واحيانا بتبقى حيه كمان حتى بعد الفورمالين فيكسيشن. يبقى كل الاخرام دي نتيجه لوجود اللارفي ديت اللي هي بتاعت جاستروفيلاس اكواي موجوده في الاكوان سبيشيز عامه، وبتبقى اول ما بنفتح الاستومك بتبقى ماليه الاستومك دي بالكامل، وده طور طبيعي للنمو بتاعها بتبقى في الاستومك بتاعت الاكوان سبيشيز. طيب والجلاندولار بارت قلنا كل ده النان جلاندولار بارت او السكس سيكس. الباقي الاخضر الباقي ده كله هو الجلاندولار بارت. عندي فاند جلاند ريجون، وعندي بايلوريك جلاند ريجون، وفي سمول اريا اسمها كاردياك جلاند ريجون في الحته دي كده، كاردياك جلاند ريجون. طب الخط اللي فاصل ما بين النان جلاندولار والجلاندولار بارت، الخط اللي فاصل ده كله كده اسمه مارجو بلايكيتس. كل الخط اللي بيفصل النان جلاندولار عن الجلاندولار بارت اسمه مارجو بلايكيتس. يبقى عندي كام الجلاند ريجون؟ فاند الجلاند ريجون اكبرهم، وفي سمول كاردياك جلاند ريجون حوالين المارجو بلايكيتس، وفي بايلوريك جلاند ريجون في منطقه البايلورس. المنطقه دي في كونستريكشن واضح من بره اسمه بايلوريك كونستريكشن يؤدي الى البايلوريك انترم. الجيب ده كله اسمه بايلوريك انترم، كل الجيب ده، وبيبقى واضح ان في كونستريكشن يفصله من بره كمان. وكمان البايلوريك سفنكتر من بره زي ما قلنا عشان بيبقى من جوه فيه ماسكولار ريدج قويه جدا. الرينج دي بتبقى متعلمه من بره بسفنكتر برضو اسمها بايلوريك سفنكتر. يبقى دي الاستومك بتاعه الهورس. وما ننساش لو فتحنا ده اول جزء من الديودنم اللي هو الكرينيال بارت، لو فتحناه زي ما قلنا قبل كده بلاقي فيه ايه؟ بلاقي فيه كيرفتشر الثانيه بتاعه الكرينيال بارت، في دورسال وفنترال كيرفتشر. الكيرفتشر الثانيه بلاقي الامبولا الواضحه دي اسمها ميجور ديودونال بابيلا او هيباتو بانكرياتيك امبولا، قلنا عليها قبل كده. يبقى دي الاستومك بتاعه الهورس. الاستومك بتاعه الدوج اللي هي ديت تبقى ده الريزر كيرفتشر، وده كريتر كيرفتشر، وده الاسوفيجاس داخل في الكاردياك اوبننج، وده اللي هو البايلوريك اوبننج او بايلوريك سفنكتر يؤدي الى الديودنم. وزي ما احنا شايفين ان الليزر كيرفتشر هنا بيعمل لي زاويه كبيره قوي اسمها ديب انجولار نوتش، تبقى موجوده برضه في الحصان، ولكن ما بتبقاش ديب زي بتاعه الدوج، وهو بتبقى شكلها جي شيب. ولكن لما بيبقى الحيوان بطنه فاضيه، لما بيبقى الاستومك دي فاضيه بتبقى بتاخد في شيب كمان، مش جي شيب. يعني بتاعه الحصان برضو جي شيب اهيت، ولكن بتاعه الدوج برضو وهي مليانه بس بتبقى جي شيب، ولكن لما تبقى امبتي بتبقى بتاخد حرف الفي او اليو شيب، فيبقى ده ديب انجولار نوتش، وده الفيزرال سيرفيس، وده البرايتال
سيرفيس. بتاعه البيج مش موجوده معانا دلوقتي، ولكن بيبقى فيه دايفرتيكولم على الكودال سيرفيس ورا الكارديا بالشكل ده، بيبقى فيه جيب صغير بيتجه ناحيه لورا اسمه بلاند دايفرتيكولم، بيبقى موجود في حاله البيج بس. يبقى دي المونولوكولار ستومك، وفي النهايه مفيش حاجه صعبه ولا في شيء مستحيل، فقط انها الاراده. فاستعن بالله ولا تعجز، ولان فيه كل الخير لك. افرح بقدر الله وابتسم، ثم ابتسم وابتسم، لان في الابتسامه مفتاح لكل مغلق، وتيسير لكل عسير، وزوال لكل هم. ويكفي ان نبتسم، لان ربي وربك هو الله. الى لقاء جديد. السلام عليكم ورحمه الله.